قاضي التحقيق ويفيد بها العداله. ومش معقول ومش مقبول كل نهار اربعة تقريبا 3000 ولا 5000 وهم شاهدين يسبوا فيا ويسبوا في النهضة ويسبوا في الناس ويجيبوا لنا قاتل شكري بالعيد. ايش في ايديهم؟ هما ما جابوش، ثم تحقيق يتابع. تيكيني تو ما لقوش شكون قتلوا، الحريري ما لقوش شكون قتلوا، فهمتني ولا شنو؟ احنا باش نجيو انه وش بيه ما جاوش نقذ شكون قتلوا، والا كلماته في الحبس شكون قتلهم، والا في اي مكان كان. شبيه شدونا انه شكري بالعيد؟ شكري بالعيد اندرا فوق التاريخ. شكري بالعيد شنو؟ معناتها مش من حقهم يطالبوا باش يعرفوا شكون قتلوا. يا ولدي يطالب في ناحية البحث، علاش ما يطالبوا الا بقليل؟ يطالبوا بكل الناس اللي تقتلت. علاش انه اللي قتلوا هذا يقول لك في الثورة ماتوا وبعد الثورة ماتوا، وملاك اللي عنده رجال وعنده صحافة وعنده حاجات يبدو يدافعوا عليه، والاخر اللي ما عنده حتى حد انه يقتلوه. ما عطاوش للناس حق. لانها اول اغتيال سياسي في تونس، هذاك معناتها رمزية. انت ترى سياسي، انا ما راهش سياسي. انا راه انسان كما يقولوا فيها هو المجموعة. لا لا مو ززار، هما هذوما ضروا بالاقتصاد والتوا قاعدين ضارين، وماذا بيا كان يرجعوا لطريق اليقين، واحنا خرجنا المستعمر. نحب نعرف ملا محافظ بنك المركزي قتلوا مادام ضر الاقتصاد. بالنسبة لحافظ البنك خلينا نعطيك شنو ضرر الاقتصاد؟ شنو ضرر الاقتصاد؟ انت تنكر اللي هما انهم معطلين 32,000 كما يقولوا فيها اعتصام عاملينه، اللي هما انه ضروا البلاد والعباد في نكلمك 2011، نعطيك الارقام 2011 2600 مليار انه في الفوسفات، 2400. شكون السبب توا عندنا كل شهر 90 مليار من الفوسفات؟ شكون عاملهم؟ هذم اليساريين وهذا البجبوج وجماعته. سي البحري معناتها شكون حفظهم لك الارقام قبل ما تجي؟ حاسك تسرست فيهم معناتها. يا ودي نسرست فيهم، نعرفهم كما نعرف امي وبابا. اكثر من نعرفك انت 55 عليك. امورك مفرهد، امورك باهي. فما ما يخوفونيش، ما يلعبونيش. فما اشاعة اخرى بسرعة طلعت يشربوا ماء البحر معايا. Apparemment جايينها شربين من البحر. يا ودي يشربوا ماء البحر. صحيحه الحكاية انه بنتك وراجلها حبوا يمشوا يجاهدوا في سوريا وانت مشيت المطار شديتهم؟ اش بيه شديتهم بالكمشه؟